أهلا وسهلا متتبعاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي إن شاء الله غادي من خلاله غادي ندير لكم جولة في بيتي المتواضع، وكنتمنى توصلكم هذا الفيديو وانتم في أحسن الأحوال انتم والعائلات ديالكم. خليكم معايا. الوغ هذه هي الدخله ديال الصالون. عندي هنايا ان صالون ما هو مغربي، ما هو مغربي عصري، ماشي مغربي بلدي 100%. عندي هنايا لا كولور دو باز هي لو بيج ولا لي كرو، سي لي دي كولور صابل اللي عندي. انا كان بالعاني دايره هاد لا كولور باش نقدر نماريها افيك بليزيور كولور. بعض المرات كترشق ليا كنبغي ندير دي زاكسيسوار ان روز، دونك لو روز كيتمشى مع لو بيج. كندير دي زاكسيسوار اوسي en vert ولا en jaune. لور effervescent اللي كيمشي لو بيج، كيسماري بيان مع لا كولور دو باز اللي عندي. جوست à côté عندي هاد لي كوسان ديال الموزونا، سي ان اوتر طون دو روز. باش العين ما كتعياش، ما كنشوفوش لو ميم تيسو. دونك هاد الخدادي ديال الموزونا ما شريتهمش من هنا، ولكن هاد الفلور هذا خديته هنا من المغرب، موجود وبثمن جد مناسب. هذاك المرايه اللي كتشوفوا معلقه في الحيط، هذيك نورمالمون هي كانت قهويه وصبغتها بيضه باش تجي مع لي كولور، لي كولور كلار اللي عندي في الدار. بقات لي هاد الطبله هذه اللي ما صراحه ما قدرتش نصبغها. كنفكر نصبغها في زعما في دون الفيوتور، ولكن ما عرفتش كيفاش غادي ندير ليها. مع فيها هاد الدجاجه هذه خصني نحيد لها هاد الدجاجه، نحيد لها هاد القنات هادو ونصبغها، وما عرفتش كيفاش غتطلع الصراحه. الا تقدروا تعطيوني الراي ديالكم، كل وحده منكم تخليها ليا في التعليقات باش نشوف زعما واش الاغلبيه متفقه معايا انني غادي نبدل اللون ديال الدجاجه. هنايا عندي دي ريدو، حاطه دي ريدو اون لان رهاف، ما دايرش داك لو لان الاوباك، باش منين نهبط لو ريدو نقدر نشوف الخارج ليكستيريور. درت ان رابيل دو روز اوسي، سي في ان اوتر تيسو، هذه بحال لا فورور ان روز. درت هاد لي بوتي كوسان، وفي لوتر فوتوي درت ان اوتر كوسان. وهنايا زدت هذاك لو تيسو اللي فيه بحال لي كارو. وهاد لو بيبلو هذا سي ان كاكتوس. لا بلوبار ديال الناس اللي كيشوفوه عندي كيصحاب لهم نجيبه معايا من الخارج، ولكن انا شريته من المغرب. هاد
هاد لو ديكور هذا بلوتو هاد لو بيبلو هذا سي تري طوندونس ان سو مومون. كنلقاو بزاف ديال لي كاكتوس كيتباعوا في لي ماغازان دو ديكوراسيون. كتعجبني هاد ليطاجير اوسي، فيها كندير فيها الشمع. راه هنايا عندي هاد لي دو كور en osier وهادو سي دي بورت بوجي. نورمالمون كانوا تري سامبل هاد لي بورت بوجي، ولكن انا اللي زدت ليهم هذاك لو ديكور بحال سي دي كوم دي بوطون ان ميروار. عندي هاد الكبيره والصغيره اللي حداها. صراحه نسيت ما صورت لكم كيفاش صوبت هاد البورت بوجي. وهنايا عندي عود ان اوتر تا هو كندير فيه الشمع، وهاد لاكاج اوسي تا هي كندير فيها الشمع، وهاد لا بتيت بوتاي ديكوراتيف. هنا عندي واحد لو كوان شوميني حاطه فيه شويه ديال لي بيبلو، ما بغيتش نكثر فيه مع السخونيه. ملي كطلع ما كنخاف شي حاجه لا تحرق ولا تطرطق ولا. المهم هاد لا شوميني هادي خدامه، كنخدمها بيان سور ملي كيكون البرد بزاف، ونيت اليوم كاين البرد كيظهر لي غادي نخدمها توتالور سي تو. وهنايا عندي هاد لي تخوا فاز. هاد لي تخوا فاز هانتوما كتشوفوا واحد فيه اون بلانت، لاخر لا بلانت ديالو دابا كتموت شي شويه، وهذا ماتت فريمون. كيف ما كتعرفوا كلكم انا ما كنتش هنايا في المغرب، وملي جيت لقيت كل شيء مات. وهاد لي سوبور هادو صراحه ما شري ماشي ما شريتهمش، ولكن صوبتهم على يديا. كانوا عند لي بو شريتهم وديت معايا البو عند النجار وعطيته الموديل ديال لي سوبور، وصوب ليا على قياس لي بو اللي عندي كيف ما كتشوفوا هنايا. بالنسبه لهاد لي طابل سيغوني كيتجمعوا وكيتحلوا بحال دابا. بغيت نصغر هاد لي طابل نقدر نصغرهم على هاد الشكل هذا. انا صغرتهم على هاد الشكل، ولا بغيت نكبرهم ولا نطولهم، الا بغيت نحط فيهم بزاف تاع لي بيبلون نقدر نطولهم على هاد الشكل. هنا هما طوال على هاد الشكل هذا. هنا في الدخله ديال لي دو صالون حاطه هاد التابي هذا تابي روز. انا من الناس اللي ما كنبغيش لي غران تابي، دوك الزرابي الكبار يكونوا محطوطين في الارض. كيعجبني الدار تبان ليا كلها بيضاء، ولكن جوست بوغ دوني ان بو داكسون درت هاد لو تابي صغيور هنايا و سي تو. مي سينون لي تابي ما عنديش معاهم بزاف. هذه هي لا فيو ديال لو صالون من زاويه واحده اخرى. بون دابا هنايا غادي نخرجوا من لو صالون. كنلقاو هاد الكولوار ولا وسط الدار اللي كنت شاركته معكم في واحد الفيديو سابقه.
وكنلقاو هنا هذه بورت ديال الحمام. بصراحه هاد لابورت كانت بالعود، وانا كيف ما سبقتوش درت معكم في لا فيديو اللي قبل، هاد لونطري ديال الدار اعتمدت فيها على المرايا بوغ لا ديكوراسيون. سي سور كو انا وريتكم غير اون بارتي ديال لا ديكوراسيون ديال هاد لو مeuble، ولكن من بعد داكشي درت لو ريفيتمون ديال البيبان بالمرايا باش يكبر ليا هاد الكولوار. حنا هنايا غادي ندخلوا واحد الحمام اللي جا في الدخله ديال الدار. شوفوا ان تي بو لي ديتاي ديال هاد لا سال دو بان. هنايا هذا واحد جليج كان قديم كنت درتو ان شاء الله مي غنبدل جليج هاد الحمام. غادي نشارك معكم الترانسفورماسيون اللي غادي ندير. سي اون فانيتي تري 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 سامبل. هذا ستا un petit arrangement ما مرانجيش مزيان، ولكن انا وريتو لكم. يلا جيت من الصفر درت داكشي اللي كنقدر عليه. وهذه سي اون دوش. وهنا كيف ما كتشوفوا عندي ان رابيل ديال لو صالون هنايا في الحمام. مي كان ندير باغ اكزومبل اون كولور كي سور على لا باز ديال الفراش ديالي، هذيك لا كولور كنحاول نحطها في شاك كوان ديال الدار. بحال دابا الحمام انا درت فيه هاد لي طابي بلو فيو روز اللي كي رابيل لو فيو روز اللي عندنا في لو صالون. هنا كيف ما شفنا كاملين لا ديرنيير فوا اللي درت لا فيديو ديال هاد لو مeuble اللي كان عندي قديم ورجعته في هاد الشكل هذا. صراحه هاد لو مeuble هذا عجبني بزاف وعجبني الشكل ديالو كيفاش خرج. كنت بغيت غير واحد الوقت بغيت نتهنى منه، ولكن قلت غندير واحد التجربه. ومنين درتها صراحه عجبتني وعجبت الناس اللي كيعرفوني كلهم، وشي متتبعات حتى هما طلبوا مني كيفاش صوبته. وهنايا هاد لو مور هذا كان عندي فيه ان طابلو، وانا كيف ما قلت لكم هذا وسط الدار اللي عندي صغير. الوغ باش نكبر ليه الحجم ديالو كندير درت المرايه. غادي تلاحظوا بان كاين بزاف ديال المرايا، ولكن صراحه كتكبر ليسباس. هاد المرايه هذه شريتها من ايكيا، كيتباعوا كل 4 بوحديته، كيبيعوا كل 4 1 2 3 4 كيتباعوا بهاد المرايات جو بونس ب 90 درهم. عبرت القياس اللي بغيت انا ندير فيه المرايه، وخديت لي ميروار اون فونكسيون دي ميزور اللي عندي ولصقتهم غير بيديا. صراحه ما عاوني فيهم حتى حد، ساهلين لانهم فيهم واحد لاديزيف من اللور كتحيدوه كديكوليوه وكتلصقوه. هو ليديال صراحه هو انه الا كان عندكم شي بلونج ديال كونتر بلاكي، كيف ما قلت لكم ليديال تكون عندكم ان بلونج ديال كونتر بلاكي بالعبار ديال المرايه اللي بغيتو نتوما تلصقوا في الحيط وتلصقوا فيها المرايه، عاد تلصقوا داك لو كونتر بلاكي على الحيط، لانه في اغلب الاحيان الحيط ما كيكونش مقاد. كنا كنعرفوا بان الحيوطه ديال ديورنا ما مقادينش، دونك ملي ما كتكونش مقاد كيجيو المرايات مفاوتين شي شويه. انايا ما درتش الكونتر بلاكي، درتهم ديريكتومون، زربت ودرتهم ديريكتومون. تم بعد عطني معايا حال وقلت كان عليا ندير الكونتر بلاكي، واخا هكاك جاو زويونين. وهنا في المرايه كتشوفوا عندي واحد لو لوستر. هاد لو لوستر هذا شريته من ايكيا. دابا غندوزو للكوتي الاخر ديال وسط الدار اللي فيه هاد الطبله ديال الماكله، طبله عاديه اكثر من عاديه.
ودايره فيها هاد لو ديكور ديال هاد الفاز ارجنتي مع هاد لو بلاطو ارجنتي. دي شاز تا هما فيهم مصوبين بالغري. كتلاحظوا بان هاد الرجلين ديال هاد لي شاز مع هادو مختلفين بزاف. انايا ان شاء الله في البروجي ديالي الجديد بلوتو الجاي بغيت نصبغ هاد كاع الحاجه اللي كتخرج على الباج والبلان غادي نصبغها باش تبقى عندي اون كولور اونيفورم هنايا، زعما ما يكونش داخل لو نوار. مثلا عندي النوار القهوي، ولكن بشويه بشويه. انا كان عندي كلشي قهوي وبشويه بشويه بديت كنبدل. بون هاد الباب اللي كتشوفوا حتى هي كاينه في المرح في وسط الدار. حتى هي درت ليها المرايه بحال الحمام. الا كتلاحظوا هنا عندي واحد لي بوردور. هادو كانوا قدام عندي، كنت درتهم في البيبان شحال هادي. دابا منين نزلت المرايه بقى شايط ليا واحد شويه من الجهه الاخرى ديال الباب، ومشيت شريت نفس الزواقه ولصقتها ودرت المرايه الوسط. وباقي ما كملتش هادشي في الصباغه، لانه يلاه جيت. نتوما شفتوا من خلال الفيديوهات ديالي بانني انا ما كنسكن شويه هنايا، شويه في امريكا، شويه في كندا. دونك ديما كنبدا شي حاجه وكنخليها وكنمشي، وملي كنعاود نجي كنكمل داكشي اللي ما ساليتش شحال هادي. ودابا مع هذا المشكل ديال الفيروس ديال كوفيد 19 احنا جالسين في الدار. كنحاول ندير لو ماكسيموم ديال الحوايج اللي انا ما ساليتهمش، نحاول نساليهم ان شاء الله. الوغ دابا غادي ندخل ندير لكم جوله في لا شامبر كوشي ديالي المتواضعه، ولكن قبل غادي نوريكم كيفاش كنصوب الناموسيه ديالي. الوغ دابا حنا دخلنا لبيت النعاس. ندير لكم جوله في بيت النعاس، ولكن قبل ما ندير لكم هذه الجوله غادي نوريكم كيفاش كنصوب لي كوفرلي ديالي. هاد لي طابل دو نوي اللي كتشوفوا هنايا انا اللي صوبتهم بيديا، درت ليهم داك لو ديسان، وكنت درت فيديو على هاد الدي اي واي. ان شاء الله غنخلي لكم رابط ديالو في صندوق الوصف للناس اللي ما شافوش هاد لا فيديو. كان يمكن لي نخلي غير هاد لو كوفرلي ونسالي الفراش ديال الناموسيه،
ولكن باش تعطيها اكثر جماليه كتزيدي ليها دي زاكسيسوار. باغ اكزومبل كان عندي هذا البيض اللي كتشوفوني كندير ليه لي بلي، هذا ستا نوتر كوفرلي. فاط مي بقى لو كوفرلي عندي غير محطوط، درت ليه جي انفونتي هاد لي بلي هادو وعطاوها بلوس دو ريليف باش العين ملي كتشوف الناموسيه ما كيبانش لك المنظر مونوتون. دونك نقدر نزيد ماشي بالشروط عليا نزيد لي زاكسيسوار في لو ميم تيسو ديال لو كوفرلي. نقدر ندير لي كولور اللي خارجين بحال دابا هاد لو غري هذا، نقدر ندير لي كوسان بهاد لي كولور لو غري لو بلان. ولا pour donner un peu plus d'accent نقدر نزيد هذاك لو روز اللي دايره عندي في الصالون واللي دايره في كوم اكسسوار. هاد لا لامب هادي حتى هي انا اللي مصوباها ودايره عليها فيديو ان شاء الله اللي غادي نخلي الرابط ديالها في صندوق الوصف للناس اللي ما عمهم اللي ما شافوش لي فيديو ديالي السابقه. وهذا هو المنظر ديال لا شامبر اكوشي من زاويه واحده اخرى. وهنا كيف ما تشوفوا زدت واحد ان بوتي تابي ان فورور في هذا لو كوتي هذا وفي هذا لو كوتي هذا. دابا بقى ليا باش ندخل لكم لا سال دو بان كي في بارتي دو سيت شامبر. هاد المرايه اللي كتشوفوا كتبان بحال بلاكار ولكن هي ماشي بلاكار، هذيك هي الدخله ديال الحمام. بون هنايا ندخلكم الحمام باش تشوفوا الشكل ديالو كيفاش داير. هنا عندي ان بلاكار كندير فيه لي سيرفيات الكبار. هذا هو البوست ديال المكياج. هذا المبل هذا كله خاص بالمكياج. وهنايا هاد لي زيتاجور شريتو من ايكيا وحطيت فيهم لي سيرفيات، ماشي لي سيرفيات كاملين غير دوك اللي يقدروا لي زيتاجور يهزوهم ليا، الكبار كلهم دايرهم في ان اوتر بلاكار. هاد لي بتي ديكور هكا. ندخل ناخذ الحمام ديالي، كنشعل هاد الشميعات، نشعل هاد الشميعه. وهذا واحد هاد لي ديكور يمكن عندهم شي 50 عام
هذه ديال الوالده ديالي فاش يلاه تزوجات، شحال باقيين زوينين. بون هنايا نسيت ما صورتش لكم لي طابي، ها هو لو رابيل ديال لو روز كاين بارتو. غير اون بوتي توش بيان سور، ما خصوش يكون بزاف سينو الدار غتبسال. الوغ كندير لو فير ولا لو غري، كنعاود ندير لو رابيل ديال هاد لي كولور في الدار. سمحوا لي على هذا الصداع اللي كاين، مي ما غديتش البال وانا كنصور بلا كاينه بنتي في البيت الاخر. هادي لا فيو ديال لا كويزين من ان اوتر انغل. هاد الباب اللي كتشوفوه هنايا هادي باب ديال السكور. عندي ان اوتر رانجمون هنايا اللي فيه الكيسان تو سكي فيغ، وهنا عندي البلاكار اللي فيه اللواني. حتى شي مره ندير لكم اون فيزيت ديتايي. الجوله ديالنا غادي تسالي هنايا لان الفيديو جاني طويل بزاف، وندير لكم لا سويت ان شاء الله في لي بروشين فيديو. ونتمنى تكونوا استمتعتوا بهذا الهاوس تور اللي درت لكم اليوم.